صباح الخير. صباح النور. انا ابو حتى الصبح زودتوني عقب الظهر، الحين بعد تغيرت هي. حالك بخير؟ وين صرت؟ وين جيت؟ والله وين نهيت بعد نهيت اغسل موتر، مغسله مفاتحه رديت متضيق يا اخوي، ضيقه اليوم حالة تنبيه. وش مضيق؟ حتى مو مرة، ها شوف يجي الحين يصيح وانا ما اسمعه، ومرات يبند، مرات طعمك ما بيوني بسوي تليفون يرواكم خلاص. وش تبى؟ ابا يقول والله في صور وفي دلوك وين تصير، ويوم يطريوا لك هاي الوقيشه تصير مكسيده الطريق. location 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 ايه، ويدليك وين تبى تصير وين تبى تي، حد بيزقرك بيقول لك بيطري لك موقع بتصير ليه وبيجيك، علموني عليه انتم خلاص ما يهمكم. وهذا التليفون ما بطول ارساله ضعيف ولا يفيد، وشبكتهم يقولوا والله ما لها انقطع غيار، وشبكتها الحين لا ما انا مربطنا. وين اول قديمك نديمك لو جديدك اغناك. بعد الدنيا تطورت في تطور هو بعد ما تبونه. وبعدين يقولوا في ثلاث صور، اربع كاميرات، ثلاث ورا، واحدة قدام عينك. فما وهذا خلاص، هذا بخليه هذا خلاص. وين بتخلى؟ برا سدد المدر اخير عني انتم. بتودر عنك هالتلفون هذا. بودر عينه الغالي، بالي طامك هذاك تليفون بحط فيه واتساب. وش؟ واتساب بعد شو؟ واتساب. انا ما عرفت حسبني رمس الغث وش، انا قلت لك انا رمس طامك بيو علوم الناس، بيو الناس علومي واخباري وتخبروني. زين لليوم يتك هالفكرة انت خلى يوم الباقي تدلوا لي محل، انت يبيع تدلوا محل ولا ما تدلوا؟ عند محمود. وشو من نوع التليفونات؟ ابي تليفونكم. نفس تليفوننا. ايه صبر فيه منه عيون هذا. شيء ايفون وشيء سامسونج وشيء هواوي، وش تبى؟ ابوي اقلع عنك، عاد من الحين وساير انا هواوي اقلعها، العلوم اقلعها. انا هواوي تليفون. ايوه انا بهير التليفون بعد. ايفون. ما بهير تليفونك، فيه اربع عيون، ثلاث عيون، واحدة صغيرة هيك بيضة. اذا غالي. هواف عليكم، يهمنا الغالي احنا والرخيص، من بغيت الزين الغالي. خذ. ابويا انت يا اخي مستغرب كذا فجأة. وش ياك؟ وش تغير عليك؟ يا اخويا برمس ويا الناس والناس تشوفني ويوب وطري لهم الحين هذا لا مرة يوم ارمس تشق انقطع، ها يبلاك وبدر والله بطارية. وياكلم يقول حقك احيان حقك احيان حقك احيان حقك. غالي ذا ب 5000 4000 وشيء. 4000 عين بكسر ظهري. يا الله يا الله يا ابوي، نبي نتناقل انا وياكم من فين نشتريه؟ ما عندي بتقصروا بي؟ عشان هاي بعد انت محصل تليفون قبل شهر وين صار؟ ترى يلو عني يلو بيت. قال والله ما تعرف له. الحين يفتح يبقى مرقد على الطاولة مخلى. استحى اقول لهم اعطوني اياه. الحين تعطي عطية تردها؟ ولا تثبت على اولها. وبتدفع 5000؟ التعياره بدفع. تليفونات محمود يجيب اصليات ولا تشاينا؟ لا اصليات. اكيد؟ اي نعم. انا ابوي ما باخذه بخمسة عند محمود. ربيعي صديقي يعطيني بنص قيمة. ايه فين ان شاء الله. 2000؟ ايه بس من 5 2000؟ بس ربيعي عن ابوه طعم ذيك اليوم هاي اللي يراوه طعم حلاله انا ساد عنه وايد. انا ما بيساعدني بتليفون. يساعد ربيعي. منو بيسوي؟ انت من تو غادي ايش تبى الواتساب؟ ابوي عليك انا بتم اتراسل له يا محمود. لا تروحوا ما بغثكم. انتم تروحين ما بغثكم. بزعق له محمود انا بيزعق علي. يا ريال انت قاعد مرتاح وعندك اشغال وعندكم وتنصحنا عنه هذا الواتساب، اليوم تغير رايك. بغيت تصير مكان مثل الطعم مكتبه الفجيرة ما تندل مثل المول. قلنا ما بتندله، بتيس تدور على الدواوير وتلاعن وتشعن. وكذا طعمك بتقول تكتب اللي تباه وتحط عليه النقطة وبيربع هو سهم تابعه. لين يقول لك لقد وصلت من حدر ولا وصلت على يمين ولا ما وصل. يعني انت ماخذنه عشان تبى تسير وترد. ايه ما دل الحين يوم يهلوني يوم اشد دبي ما ريت لي سور. دل اتم اتلخى الا راكب وياكم واطالعكم جايبكم طالعوا تليفونكم تشوفوا الخط الازرق. بحذي حذاي هذا لين بغليه لين تخطى هاي وادي. طبعا بس ما قاتلني غمر كم مرة طاح وتشلف وتكسر وحالته حاله. وبعدين قبل اسبوع تقول انا قديمك نديمك. بنسوي الغالي هذاك الحين لك يسوي. ارفع الشاي فوق. مستك يمين، مستك يسار. وصلت الى وجهتك. ايه لقد وصلت الى الوجهة، لقد انحرف يمين، لقد اظهر من الدوار بتم زعقني، لقد ياكل من حجر، انحدر الله كبدك من حجر. والله يلا بقوم ويا ابوي. صوب محمود. صوب محمود قوموا. سخالة بصير باكر. لا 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 يوم باكر يا ريال. ما يا باكر يا ابوي من فاتت. خلنا باكر بنصير صوب. لا يا ابوي وستاب اليوم نسير له محمود. يلا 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 قم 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 زرينا. قم عليه. وين؟ قم بنصير صوبه. يلا وش مستعين زين؟ شو؟ باكر ان شاء الله. ابوي لا تجري عمل اليوم للغد. بوي يلا يلا زرينا. قوم يشلوني. كيف بتصير صوب الرجال. اصطاب هني ضارب اللي. هني ضارب اللي. مرة اليوم هني ضارب اللي. ما برقد رقاد. يلا قوم وصلوني. وين ضارب وين؟ هذا وين؟ مرة ها وين؟ تحت الحياي ورا العين. الواتساب. الواتساب. يلا قوم قوم كملوا.